حضر لها اول غدا للماما باليونان. شوفوا شو عم بعمل، كفته بالصينيه، كفته كبايك مثل برجر، بطاطا مشوية. اوه هيك صار منظر. يلا جيب السلطة من البراد، جيب السلطة بس اوعك تخرب البراد. حبيبي لا تجيبها انت للسلطة، انا هيدي الاتيكيت هون انا ما بيمشي معي. على الاتيكيت كله، شفتي كيف منظم؟ هلا ما بسترجي اشتري انا بالبراد، ما بدي ما شوفوا لها السلطة. ها شو رايك بالسلطة؟ اوه اوه شمندر. بعد ما تبلناها. هيدي بالاذن. يلا هيدي الصوص عاملها للسلطة. الله الله. اوه تفضل بيتر يخلطها احسن ما انا بفضل احسن ما تطرش الدنيا وهيدا. الله يخليك. تعال تعال. ما في كان شيء. واحد عن جد يضل هيك. ما ليه؟ طب ليه؟ انا هلا كيف بدي اخذ كلامنتين؟ تاخذي كيف بعمل هلا انا؟ تاخذي بالشغله محلها جاعد. لك انا مرتبهم كرمالك ولا انت كيف بعمرهم فوق بعض مثل البنايات، بدك تاخذي من تحت. يومين زمان بنشوف شو بصير. شوفوا لي ملجات سلطة، شو رأيك؟ بشهي بشهي. فيه رمان، بصل، شمندر، ذرة، خس، فليفلة، خيار، healthy food، كل شيء. خلص الكباب. على فكرة هذا غداء أنا عامله، بس أنا ما بحب صب ولا بحب أخلط السلطة، ما بعرف ليش. بتوتر، بتصير تطرش. أنا باكل. مشان أنت تاكلي، أنت جاية ضيفة. أيوة. ليكوا البطاطا ولا منظر؟ اطيب من البطاطا مقلية بكثير هيدي. بتعرف كيف اعملها ماما؟ ملعقتين زيت زيتون كبار بس. مش ملزقه منيح. لا لا لا، ما بتلزق لانه يا smart بنحط تحتها هيدي الورقة يلي انت ما بتستعمليها بعد ما خطرت لك. شفتي ليش ما بتلزق؟ بدك كاتشب، صوص. هلا بنشوف. حار. تندوق. يلا دوقي ماما، شو رايك بهالغدا؟ هيدا اول غدا لإلك بالبيت باليونان. صحتين. قبل ما نبلش نطلع وندور، نورت اليونان يا ست الستات. يا برني اشتقت لك انا. هلا الله يستر بتكون عم تشوفنا مابيل وتنقهر. مابيل we love you خالو.